وين مكان ال dungeon هذا؟ هذا توكسي. ستورم هايم. منطقة لا؟ ايوه. لاعب. شاري هذا مليونين gold. ها؟ ام شاري مليونين gold. بعرب عمري بسوي record كله بيروح هذا الحين في يوتيوب. حول حول بيتك. ال leader دخل. هو بيتك صح. كلكم inside؟ إيه. مهم. انا جاي. احسبوها ما عندي طاولة. ايوه كم. لحظة لا تحط ال key، خليني احول blood واعدل ال gear مالي اصبر. ما كان عندي flask، كان عندي هذا زين. عندي ويا ريال. لا ما عندي، تبي شربته هات. اشكرك الصراحة يا اخي. عليك قليل بس عيب تقول ما عندي. كل حد قلد موسر. تقول انا موجود تقول ما عندي. اشكرك على حسن تعاونك. قلت لك ساحرة قاعد تدق اغاني وما عرفت لحظات شباب، بس تسوي. اعدل ال gear. ها ثواني. هذا transmog مالك زين. يا ود، ها يا ود، يا ود بوسه من احلى واحد في الدنيا. ها حول حول عربي، حول انجليزي. شوف جيت الجرذي انا والله. ايش رايك بس؟ اخ الحين تعرف شو؟ هذا تستاهله بس. يخش الرقصة يا ريال. تحدى الرقصة؟ ما تتحدى الرقصة، اسمح لي. هذا عدى legendary شباب ثواني. حسستني انت تصنعهم عندك في الشنطة. carry transmog عشان نخلص. كذي انا ساحر. ايوه. يليق عليك ال mount. عليك. ساحرة الحلاني هذه. صدق؟ انا شوف شو عندي toys انا. المشكلة انا ما يجمع toys تعرف؟ ولا انا ما عندي ابدا toys. بس خلاص بضرب 300 تقريبا. لا هاي عندك هاي مال اني ذاهب الى قتال الساحرة. اني قادم للقتال. All of you. كان عندي شغلات حلوة يا اخي بس ما وين؟ لا TNT يحب ال toy هذا. وين TNT؟ يعرف يسوي فيه. هاك TNT. وين الوسخ؟ تتق عليه كور شو؟ يلا انا ready. اقول لك تشك منصور. تشك تشك تشك. هل تفود هيثم ولا؟ بسرعة لا عشان ادق start. ها تعال. خلاص انا ready. من اعوان الساحرة. بس قليل. صعب ال heal، فشيت هيلك شيت هيلك. هيثم هني يا ريال. منصور عمرك ضبط. اوه انسحبني. وابوك. ايش سويت؟ جبت الكارت ولا مطمه؟ لحظة، وش هالاسبوع؟ سانجويني مايكروتك. اسبوع خايس شوية. وابوك spam heal هذا هني. في debuff لازم توديه 90% ولا؟ لا، ما في debuff. ما في debuff. ابدا. هيلني لا. مو بخليل الاولي ترى، مش لابس ومن زمان مش لاعب. لا لا لا، امور طيبة. خلنا ندوخهم شوي CC عيال، دام السالفة شي خربانة. انا ناقصني 50 60 item level يا ريال على اساس اكون هيل هالمكان المفروض يعني. تري وين table؟ ليش ما في table؟ شو ال mage السكران ما عندنا table؟ عليهم hook blitz يا ريال. تعال Not enough mana, not enough mana. حمن ابا water. ابشر. بالسحب. ترى تشري. reset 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 reset. ايش تبي reset؟ بالسحب. من سحب؟ ما انا والله. طير عليه طير عليه. الله يرحمك. ما يسوي reset، what the fuck. موت موت بسرعه، موت لا يضيع وقت، موت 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 موت. احاول اموت قسما بالله، احاول اموت. يعني اكذب عليك مثلا؟ احاول. خليفة جبت العيد، خليفة. اسمي خليفة يا ابو العيد يا ساتر. يلا مشينا بسرعة صلاح. من سحب غريبة يا اخي. اوه شو اسمه طرد الشاب الزبالة طرده. شباب والله حرام عليكم، من زمان اقول لكم لا تسووا له invite، لا تسووا له invite، لا تسووا له invite، ليش؟ حرام يا اخي. يلا ready؟ روح. الله معك روح. ما عندي cooldown ترى. same same. يا اخي DPS احسه قوي زيادة. DPS زين يعني. اكيد. خليفة هني. كلكم عليه لازم اعزز له شوي. اسمحوا لي. تعالوا عندي، تعالوا عندي. اخر عني. ما اقدر ادبس ترى، لحقني. لا تزعل، هذا عذر عشان ما يسوي DPS. عرفت اذا طلع noob يعني يقول لك اوه مو انا. متى طلبتني لا تريريرين. انتوا لازم تقتلوه ولا بموت، بموت انا. لا ما تموت. لا لا، عيشتك عيشتك. ما اعتقد تهيلني لانه في debuff necrotic. I know. 30 stack. Necrotic. ما تعرف خليل شو انت هيدا. يا ريال necrotic بلا خرابيط يا ريال شو. انا شفت اني low gear قلت خلاص يعني يا ريال. اي شيء غلط يستوي ذنبك انت يعني مش ذنبي انا. ما امور طيبه. ايه بالضبط، ذنب ما لك ذنب، ذنب الناس ليش تموت فيك. نعم. انت يوم تموت ما تموت لان ذبحوك في اللعبه، انت تموت لانك تموت فيني. يلا. يا اسد، اسد معروف. احلى اللي تركاه هنا. والله امس في صحار احلى شرب في حياتي كلت هيثم شربت. والله؟ نعم، مكان تي simple، مطعم شعبي بس شو من امه شي عرفت؟ شيء مضبوط يعني. عزيزي المدعو خليفة، الرجاء القيام من امام الاشباح لانهم يسووا لك one shotting. كلهم ماتوا؟ هي هي. هني التراب بالخايس بيكون صح؟ ريوس ريوس ريوس، رجعوا رجعوا رجعوا. اقرب خيبه النصور ذاك ال DPS خيبه. لا نصور ولا خليفه. خليفه قصدي. الله عليك. شوف الميتر عدل لحمه. خليفه bubble، ها؟ ضرب bubble، ضرب bubble، bubble، bubble خليفه. خليل خليل. قتلوا قتلوا قتلوا. والله كفوا انتوا، والله انتوا كفوا، انا من زمان اقول لكم انتوا كفوا بس انتوا ما هيثم zero mana. ما يسوي damage، ما يسوي damage. تراكم تاخذون damage طيب تبى الصدق. ها؟ تاخذون damage طيب. بس كفو عليكم والله. ترى مش لابس. ما نوابه يا رجل. شراب بعينك ها؟ شوفوا لا ترى. يحطون عليك slow هم صح؟ انا؟ تو هي. ما اعرف شو ال debuff هذا يا اخي ناسنه. ما اتذكر والله، ما اعرف صراحه، بس هذا easy يعني، هذا ال add الكبير easy. لا بس انا قصدي اني عقيت عليك freedom direct عرفت؟ بتذكر ال debuffs يا اخي ناسنهم. لا تعطيني freedom الا لما اخبر. انا عندي ترى break، CC break. يعني شيء اكثر ال slow عندي. اذا حط skull mark على واحد هيثم. انا skull خليفه، عشان خليفه يسوي trap حق الثاني. تري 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 تري. ما يبغى هيثم الحنان سوي interrupt كل شيء. سوي stack ها ويانا. خليل. هلا حبيبي. خليل ال boss يضرب سيك ولا وش اسمها، تضرب خط طويل كذا، اذا لمستك one shot 100%، مرة ما في يمين يسار، one shot. فخليك keep moving all the time، all the time. هاي ال orb الاولية اللي عقها نفسه؟ نفسه. okay. ايوه نفسه، كل شيء نفسه. نفسه. okay. يلا يلا عشان الوقت يلا. تعالوا stack شباب عشان ها تشوف هذيك اللي ضربت نصور؟ ها؟ هي. عشان هذا بس بالضبط، هذا الحين. هذا قتله. بعد fail. كلدك. يا الحين يا اخي. انا حسبت في tactics جديد يا ريال. ال ads شباب. الحمن قم من هذا ابو عراب ما يقوم يا ريال. بحرك ال boss شباب. ها حركة حركة. مرة عندك يا اخي. ادري بك تشوف ال fight. ولا مرة ضربته يا اخي، حرام عليكم. تري. برا عليه. انس كله هيثم مش نفس شو. Blood price. Intruders in the Nagokra. احس اني قاعد الفل كله اشرب mana يا ريال، من زمان ما قعدت اشرب mana تعرف. بس فنان مستوي. يلا يلا تعالوا تعالوا. لكن يمشي ال heal هيثم ولا على لبس الكشره؟ زين مشي. مشي ها؟ الامور. ايه يا هي. انا skull ها؟ skull انت الثاني. ايه الحين قام يقولوا لي مشي. خلاص كوت كوت. تري تري. سيرفي. شباب ما عندي interrupt، ما عندي interrupt، ما عندي interrupt بال skull شباب. عندي موجود ايوه interrupt بعد ها، بس في حد دقه قبل ايضا. ها قاعد يهيل. انا بسويها. interrupt ثانية، interrupt الحرمة. interrupt. nice. اوه كيف انسحبوا؟ مو مشكلة مو مشكلة يصير. تقدر تسوي reset حق ال buff؟ بسويها كلتك. كيف انسحبوا؟ ما فاهم. عادي عادي امور طيبة. انت جيج. يا اخي الحمل عندك DPS عندك، لكن الحميان او الحميان الحمل زاد DPS اشوف مالك. زق نفسه. في حد سحب اللي على اليمين يمكن. لا. What the fuck. اخ، اظني انا GG. موت موت بسرعه، موت. لحظة، اموت. موت بسرعة يمكن نلحق، اذا إيه، متنا موت بسرعة بسرعة، موت يمكن إيه، نلحق. موت بسرعه، موت بسرعه. احاول اموت، قال لك احاول اموت. ايش قاعد يصير؟ خلي Shit. خلي خلي. ثلاث سحبات الدنجن، ما اعرف كيف صاروا. I think this one is my bad. Team الحمد. لا، اربع سحبات. تحت خليفة. ال boss. خليفة سحب خليفة. خليفه خلاص عاد. خليفة لو ما تبي صارت يا تسحب. اخي خليفة. يلا ready؟ يلا روح روح روح. Lol. Cheat chain lightning يا ريال، يقص عليكم، مو انه يسوي DPS، بس شي مال damage meter chain lightning، هذا cheat Blizzard، تعال. اقتله بسرعة، ها؟ لازم أح. بسرعة، لازم بسرعة، لازم بسرعة، اقتله بسرعة ولا بموت، بموت. رد رد بسرعه. Jump down، jump down، jump down. ذبحتوه ولا ما ذبحتوه؟ وين صار؟ مات هو. لا تعرفوا هاي غلطة مني، انا مت. غلطة محمد. ليش؟ لانه قال اسحب، المفروض ما اسحب الا لما يكون كل حد موجود عشان منو يموت بسرعة. اللي سحبني وانا مسكين قاعد اكل؟ خسرني one food. I'm coming، I'm coming. في 4 دقايق. يصير سحب. في وقت. ترون تذبحونه؟ ايه ايه، بس ال left and right، ها خليفة please. ما ناسنهم. Left ولا right؟ خبرني ناسنهم والله. خبرك نصور وين تروح، خبره روح right ولا left. اح. تعال يسار، تعال يسار، تعال يسار، تعال يسار. مت. لحظة، لا تستخدم السيارة، لا تستخدم السيارة. ناسي ال fight يا ريال. السيارة. طول على طول heal، على طول heal. يا اخي. يعني تخيل عقيت على نصور bubble على ال global cooldown، ابى 30 ادق ثانية سيارة، 30 ثانية سيارة. ابى ادق على نفسي bubble، مت، ما لحقت على ال global cooldown. يسار. طيب. 14 ثواني، 10 ثواني بسوي لك CR. Okay. Full DPS بيصير الحين. 5، 4، 3. هي كان stone خليفة. هي اللي أنا. انا مش fail، اكبر fail، طحت في الحفرة مت. ما عليه شباب، it's my noobs noobness. خليفة هي نفسك، نفسك عادي، ما تسوي DPS. بيبسي موت. مين جبت العيد؟ انا ابو العيد جبت. 5%. انا جايب العيد يا ريال، لو انا مش جايب العيد كان غير. نكسين انتربت عندي، ها. ماكو شيء، ما وين بقى شيء، راحت؟ خلاص. ترى عليها. الحين بترجع. حرام. ابتعد من هذا ال tentacle. الحين صح؟ Blood ابتعد lust من يوم تطلع ال tentacle. يوم بتطلع ما تسوي عندي. Blood lust. الحين عندك الحين خليفة؟ استوى، الحين استوى، ترست cooldown. خليفه عندك Blood طق، okay. Heal heal. فلت الحمن يا ريال. خليفه heal الحمن. ما حد عنده Blood lust ولا عندهم؟ لا داقينا. 2%. 2% شباب، 2%. مات خليفة. يلا الحمن 1%، 20 ثانية. عاد. تقدر. Shit. LOL LOL. مبروك. LOL، انا فيلت يا شباب في ال fight، sorry والله fail مش طبيعي. سوي سيارة هيثم. والله سويت group fails انا. لا كفو عليك والله ال heal بس. لا عادي عادي، امورك طيبة يا خليل حبيبي. حصلت لك trinket. اشكرك الصراحة. سوي link شوف trinket. يا حبيبي. ان شاء الله طاحت trinket ring اعطيك اياها. Up ويش up to 1.6 مليون damage. Nice. مسخرة trinket مسخرة. Heal heal. تمشي احسن من اللي عندي لو انه ما فيها passive، بس هذا اللي عندي يرد لي وايد mana. وين خليل؟ لا جاك. Back عندي، back احسن منه، سوي له disenchant. يلا okay. بس ما طاح لي شيء سليحه. It's okay mate، it's okay، it's okay. بس اشكرك ال trinket يا اخي، بس بلبسها شكله حق crit بس شكله، بس ما فيها passive يا اخي. هاي تعطيني 108 الف spirit. مال DPS بعد هاي. قطعات. ترى ادري به. لا ما اريد. شوف عقب يمكن تنفعني، انت ما تبغى هاطني اصلا. ما حلوه ال pack. خليل تبى ال pack؟ خليل ما ابى، اللي عندي احسن. شوف اللي عندك. توكسي. هلا. شوف ال group تي اللي ثاني DPS تي. وين DPS؟ والله زين DPS ك انت top dead top dead. ايش قاعد DPS تسوي؟ Dead. شوف ايش قاعد تستعمل. لحظة وين السؤال؟ 15. ما راضي يطيح لي كلش، ترى كلش يقول ما له شغل. شوف كيف heal، شوف كيف heal، ها شوف كيف heal. طم تخيل بدل ما تعطيني damage تهيلني. LOL. خليفه لو سمحت. شوف الرولكات هاي الحمن بس عشانك انت، ها شوف. 980 980 خرا عليك. يا حبيبي. يا قدرة. هل عندك Hearthstone؟ Thank you guys.